مرحبا بولد خالتي. الله يبارك فيك ولد خويلتي. مشكل هادي 11:30 ديال الليل عباد الله. ولد خالتي كان غدا يجي مع 6 ما بغاش يفهم راسو، وانا والمدام خدامين مع 7 ديال الصباح. رشيد كينتمي لواحد الفصيله منتشرة عندنا بزاف كيسميوها العلماء الضيف الثقيل اللي ما كيفهمش بالغمزه. مع 8 ديال الليل انا ومراتي بدينا كنتغامزوا، زربنا عليه، حطينا العشاء، حطينا من وراه ال dessert، مسحنا الطبلة، جبنا ليه الغسيل حتى لعندو باش ملي ينوض نوضه وحده، زدناه بوشنيخه ما بغاش يفهم راسو. ضربات 11 ديال الليل وحنا نردفوا ليه الخطاط وحده من ورا وحده، بدينا كنتفوهوا ليه في وجهه باش يعيق والو. المدام لبسات بيجامه طويلة، انا لبست شورت وبيرسماطي، حكينا سناننا والو. بديت كنقول ليه ما تغبرش، مرة دوز عندنا بالنهار، ملي تكون نازل شعل الضو من الفوق، ملي تنزل تحت طفيه، سلم لي على خالتي، رد البال بالليل في الطريق، والو. هادشي كامل حيت ما كنقدوش نقولوا للضيف اسمح لي راه بغينا نعسو، حيت عندنا الضيف مقدس، ضيف الله. ولد خويلتي تعطيني هذاك الكود ديال الويفي. اسمع ولد خالتي، الكود راه ورا التلفازه، وهذا الساروت اخويا. المدام يلا نمشيو ندبروا على راسنا فين نباتو. تهلا في الدار ولد خالتي. كون هاني.